جنرال تادس ورده أمنتاي كونتات يركب بريزيدنت غزياو ممحدار تግራይ جنرال تادس ورده 30 ميازيا كاب سلطانو كاب زعلو جميرو بزعبا زركبلو كونتات زغلص زخونه ጭቡጥ حبريت አይነበረን نتوسخ حد عمت بمنግስት ፌደራል سلطانو تناوحلو نيرو هوحات جنا نزنت إجوام نتي قدم كونات زنبرن بسممع بريتوريا زفرسن بيت مخرب مملاس أبومبر اتودب بريزيدنت اتكلل كم زخونون أويجوم جنرال تادسة بسنكز نزمت صعبين ات سلطان غزياو ممحدار بقلبت استقوصات صراحيلي كم زخون أفليتو نيروم بدحرزي دهايو ايتسمعن صنيحو جنرال تادسة ورده اب منتاي كونتات كم زركب نفلم اوان كاب مقرباتو ጭቡጥ حبريت رهبنا لنا امباسادر امريكا ايرفين ماسينغا مس جنرال تادسن مرخب قصرو بمحز بربع 8 حمله 2018 عام تمرت اثيوبيا كاب اديس ابابا ناب مقله تغعيزوم ندحنتهم شمام زين قلصوم مقرباتو امباسادر ماسينغا قدم حزون نجنرال تادسه كرخبو فتينو كم زي سمرلو يزاربو ات نايروبع كالاي قصرو ينيرو بكبابياوي أقوصاصرا رفاد ساعات 5 كراخبو توقاصيروم كبابي ساعات 4 رفاد غنا ناب وانا حلوا جنرال تادسه سلك تدويلو حدا قطين تئزاز تمحلاليفو اتي كاب حلافي VIP حلوا بيرو سلامن صطان استدوله سلكي نتكونتات قيرو منم عينت عجبا كيتهبو منقسقاسات كيتغبرو ماكيناتات كينقسقاسا ازون نجنرال تادسه افلط وزبل تئزاز نيروم نت تئزاز تحيسوم زخونه منقسقاسن تغيروم دما خالق خغت زخل حيل كمزلو حوسي مطنققتا ممرحت واهبوم از ممرح دما نبعلو نجنرال تادسه كمون نخلهم شفراتن حجزتون كنغروم تحبيروم شعو اتحلف حلواز توهابو تئزاز نجنرال تادسه فليطوم ات جنرال نزي تقبلون بعلي مكينا نازوركو خيدي يلو تبغيسو كم زنبرون BBC زرخبو حبريت ملكت ات كونتات ابلعل حلو تخونه ابالات سدرو ازيو زچن كم زنبره اتوم منچتات BBC تزاريبوم بفلاي ابالات سدرو يترفخا مستزلو خونتات انتاي كم زفطر ايفلط انيلوم كم زلمنون كيوص كم استمحصنون نمفلاط تخايلو اب موداتا جنرال تادسه بمعدا بيتسب تمليسو نتا امباسادر دويلو نتكونتات ارديوم حدا مقرب زاغاطامي حدا عدي مرح زنبره جنرال ناي مزراب سبات ناي مركاب ناي منقسقاس مسلو بوغع تعاغيتو خمزلو زملكتيو وصيو نيرون تزخون انتاي كغاطم نيرو خبل بحتو شاولو تتزاريبو ممرحت حيسوم بينخ عين سدكان مسخاخن كيدينا زبلو ابالات حلوا كم زنبريوم منچتاتنا غليصوملنا امباسادر ماسينغا مس مختل ابومبر هوحات ايتاماني الى سفا زركبوم سبسلطان بزعبا وعل بريتوريان كونتات تمزابلتن تزراريبو كم استملسه صبصابات يحبرو منچتاتنا ات بريزيدنت بفلاي كابت معلت جميرو اب قيدو علو كم زلو يسمعنا يبلو ابز غداي كاب بيرو سلامن صطتان تግራይ مبرهن مركاب زغبرنا يفتنا ايسمرن جنرال تادسه 30 ميازيا كاب سلطانو كاب زعلون نزه ناب بيت صحفه بريزيدنت كيدو ايفلطن سلطان كم زحازه مس زغلصو مراحته وحاتون زخونه ركب ايغبرن انت خونه اب طقا غزو ناب زركب ناي ولقو بيت صحفت كم زخيدن زبزح غزيو اب غزو مصحفت بمنباب كم زحلفونيوم اتوم منچታት ن BBC ارديوم ات اب تግራይ زلو وطار كونتات يملكتنا ايزبلو ن جنرال تادسه زرخبو اكالات كم زنبرو ارغاغيصومنا كاب حبرت اوروبا استلاخ كم زخونه زمن نبار نرويجاوي امباسادر قدم حدا سمون ازاريبو كم زخدا يገልጹም بفلاي بدحرتي ناي بروبع تغوانفو نسو زقوصاصرو زخونه ነገር كم زيلن اب مصاي انتاي كفطر كم زخل نبيتسبن مقرباتون زچن خوينو كم زلون BBC كابتوم منچታት كردا خيلو زاغيد ابالات حلوون مكينون مسؤيوم زلوم انت خونه بزي سروع مجدي تحلوا كم زقنسن مكينو كم زوسدن يسمعوا كم زلو مقرباتو
ተዛሪቦም ጀነራል ታደሰ ኣብ ዝሓለፈ ንልዕሊ ክልተ ወርሒ ብዙሕ ካብ ገዛ ከም ዘይወፀ ድማ ሓቢሮም እቲ ናይ ብሮውዕ ትእዛዝ ኣዝዩ ዘሐርቕን ዘቆጥዕን ነይሩ ናይ ምዝራብን ናይ ምንቅስቃስን መሰሉ ተሓዲጉ ከም ዘሎ እዩ ዘርኢሎም ኣብ ናይ ገዛ ማእሰርቲ ከም ዘሎ ብቁልዕ ዘርኢ ከም ዝኾነ ድማ ንቢቢሲ ገሊጾም ዘለና ነገር እዚ ናይ ሲቪል ምክልኻል ዝበሃል ሲቪል ዲፌንስ ባዕሉት ህዝብና ንባዕሉ ከመይ ገይሩ ክከላኸል ኣለዎ ማለት እዩ ከምቲ ዝገለጽክዎ ተሃንዲዱ እዩ ዘሎ ጸላኢ ኣብ ልዕሊና ኩሎም ዓይነት ግፍዕታት ንኽፍጽም ባዕልና ንባዕልና ኢና ክንከላኸል ዘለና እዚ ኣብዚ ምድንጋር ክፍጠር ዘይብሉ ነገር እንታይ እዩ በቃ ድሮን እንተልያስ ንምንታይ ጸረ ድሮን ዘይተምጹ ንምንታይ ብጸረ ድሮን ዘይተከላኸሉልና ነፈርት እንተሊ ንምንታይ ጸረ ነፈርት ዘይተዓጥቁ ከምኡ ዘሎ ነገር ይመጽእ መቸም በዛዓማኻ ይግበር እዩ ንድሮን ብጸረ ድሮን ንነፈርቲ ብጸረ ነፈርቲ ብዛዕቅምና ምግጣምና ይቐርብ ግን ንኹሉ ዶ ክንሽፍኖ ንኽእል ተይልና ኮይና ግን ኣይሽፈንን እንኳን ብናትና ዓቕሚ ተንዕርየን ዝማዕበላ ዓድታት እኳ ተወሲድና ኮይና ተኸላኺለን ክከላኸሉ ኣይከኣላ ናይ ቀረባ ኣብነት ንውሰድ ናይ ኢራንን እስራኤልን ዝነበረ ውግእ ኢራን ምስ ኣሜሪካ ዝገበረቶ ውግእ ኢራን ካብ ናይ እስራኤል ይኹን ካብ ናይ ኣሜሪካ ውግእ ሙሉእ ንሙሉእ ክድሕና ኣይከኣለትን ተኸላኺላ እያ ግን ኣይድሓነትን ጉድኣታት ይበፅሓ ነይሩ እስራኤል ኣብ ዓለም ፍሉጣት እዮም ሰማዮም ዘይብሳዕ ሰማይ ኣለና እዮም ዝብሉ ሚሳይል ሲምፃእ ካልእ ሲምፃእ ክከላኸል ዝኽእል ስርዓት ኣለና ኢሎም ዝምክሑ እዮም እስራኤል ንህዝቦም ንኽከላኸሉ ማለት እዩ ሰማያት ናይ እስራኤል ከም ዘይብሳዕ ጌርናዮ ኢና ብዝኾነ ይኹን ተተኳስ እዮም ዝብሉ ነይሮም ብተግባር ግን እንታይ ርኢና እስራኤል ከይቀረየ ተበሲዑ ብዙሕ ጉድኣት በፂሕዎ ብዙሓት ሃገራት ናይ ዓረብ እኒ ኳታር ዱባይ ዓረብ ኤምሬት ንስዑዲ ዶም ኩሎም ሃፍታማት ዓድታት ከላኸሉ ነይሮም ግን ሚእቲ ብሚእቲ ሰማዮም ነፃ ክገብርዎ ይከኣሉ መዓት ጉድኣታት በፂሕዎም ማለት እዩ ዩክራይንን ሩስያን ንውሰድ ክንደይ ዓመት ዝወሰደ ሩስያ ተኣክል ብጣዕሚ ዓባይ ዓዲ ኣብ ማእኸል ናይ ሩስያ ዋና ከተማ ኣብ ሞስኮ ድሮናት ይወቕዓ ስለዚ ዝከኣለና ንከላኸል ግን ዋና መፍትሒ እንታይ እዩ እንተኢልና ኮይና ባዕልኻ ምክልኻል ስለዚ እዚ ናይ ሲቪል ዲፌንስ ዝበሃል ባዕልኻ ናይ ምክልኻል ዝበሃል ነገር ብደንቢ ክንሓስበሉ ኣለና ካሊእ ትኩረት ንገብረሉ እዚ ናይ ልዕልና ሕጊ ምርግጋፅ እዩ ከም ተዓንቶ ዝገለጽክዎ ከባቢና ሰላም ንምግባር ናይ ሕጊ ልዕልና ክረጋገጽ ኣለዎ ዝጸንሕ ሕጊ እውን ኣለና ሓድሽ ሕጊ እውን ኣለና ስለዚ እዚ ልዕሊ ሕጊ ማለት ዝሓለፈ 3 ዓመትን ፈረቐንማ ትግራይ ስሩ ስርዓት ያሲእና ጸኒሓ ብጣዕሚ ልዕልና ሕጊ ዝበሃል ኣይነበረ መን ይፈጽም እንታይ ይኸውን እውን ይርዳእካን በቃ ኣብ ዕግርግር ኢና ነርና ሕማሶ እዩ ነይሩ ዝሓለፈ 3 ዓመትን ፈረቐ ሕዚ መንግስትና ተመሊሱሎ ፖሊስ ስርሑ ክሰርሕ እዩ ዓቃቢ ሕጊ ስርሑ ክሰርሕ እዩ ካልኦት ዝምልከቶም ቤት ፍርድን ካልኦትን ስርዓቶም ከትሕዝ እዮም ልዕሊ ኩሉ ግን ህዝብና ልዕልና ሕጊ ንኽረጋገጽ ዝከኣሉ ኩሉ ክገብር ኣለዎ ዝብል ነገር ክንርኢ ኣለና ማለት እዩ ከምቲ ኩላትና ንፈልጦ ኣብ ልዕሊና ጄኖሳይዳዊ ኩናት እንትካየድ እንተሎ ስርዓት ብልጽግና ካብ ዘተኣኻኸቦም ሓይልታት ሓደ ናይ ፋኖ እዩ ነይሩ ፋኖ ብዝተፈላለየ መልክዕ ኣብ ትግራይ ዘካየዶም ምብስባስ ኣሎ ድሕሪኡ ብልጽግናን ፋኖን ነንባዕሎም ናብ ኩናት ምስ ኣተው ብሓደ ኮይና ንፋኖ ክንወቅዕ ተሓቲትና ኢና ሕነ ክንፈዲ ማለት እዩ ሕነ ክንፈድብ ዝተሓተትናሉ ግዜ ግን ብሕነ ምፍዳይ ዝመጽእ መፍትሒ ከምዚ የለ نتزحلف جيجا بخالي جيجا كتقرمو خمزة تقل واحد سلازة أمن أين جبران يلنا مالت أين جبران يلنا خالي جات دما أبي أي بحر ناي محاز دلية اللو
ቀይሕ ባሕሪ ንመሓዘብ ዝግበር ምንቅስቃስ ሓቢርኩምን ምሳይ ኮይንኩም ንመንግስቲ ኤርትራ ንዋጋእዮ ምስ ዓሮ ንስኻትኩም ዘለኹሞ ተጠቀምቲ ትኾኑ ካብኡ ሓቢርና ንስራሕ ይብሉና ኣብቲ ጄኖሳይዳዊ ኩናት እንታይ ዓይነት ግፍዒ ብልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ከም ዝበፅሐ ንፈልጦ እዩ ንሕና ቲኮነቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ጄኖሳይድ ዝፈጸመ ኣካል ብሕግን ፍትሕን ክትሓዝ ዘለዎ ኢና ንብል ፍትሒ እንደሊ ኢና ንህዝቢ ትግራይ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝበፅሐ በደል ብስርዓቱ በገባቡ ክሕተት ኢና እንደሊ ሓቢርካ ምስ ስርዓት ብልፅግና ኮይንካ ከምዚ ዝመሰለ ግፍዒ ብልዕልና ኣብፂሕኩም ኢኹም ንሕና እውን ሕና ክንፈዲ ኢና ምዋል እንተኽኣለ ነይሩ ህወሓት ግን ንሶ ይመረፀን يأكل تزبط حبدل بفتحي بجوابه يحتت حزقن سرعات بلصقنا أبزت صاودلنا خوينا تينا أتو إذا خمتي مثلا وحلو لك كايدا فانون أنصارو حنا نفد بزي مخدنا محز له محزنت عبي ترجم له من قصي إرتراون نحن مخداي بزي مقطعونا مخنيات نتحز اللي هي محزنات ترجم كبواز جبر كوينو مالتي حزي سرعات بلصقنا فانو خطف يسرح له ناي محارا بفانو استلعلنا حزب محارا نحلونا حدا قال لنا يمزولو نعو بحيل يطلق يسرح زلو قيح بحري بحيل حزيو بدا وايز زارو زلو نحنا ينزي أتوم حزي ناهلونا حدا قاوين وام مالتي أبزي حزوان سرعات بلصقنا لمنقسي إرترا نهزب إرترا نهلونا حدا قال نهزب محرا نهلونا حدا قال أوش تزلو ناي أوروما يكون ناي بنشانغول يكون غامبيلا يكون عفار يكون كالي يكون زل على الحتو سومالي يكون زل على الحتو بحيل يزجلق زلو سلازي مس بوزحات أكلات كوينا محزنات كنفطر نخلو لكناتات تفطير له مالتي يبز حزوا نخلهم منقست سرعات بلصقنا نهلونهم حدقا سلازخونه يتناخلهم سلازلو وقع سلازلو تحقاقزنا نخنسرح قربنا تلو مالتي صبغ زخونه ناي محزنات كناتات له بزوحي تسريح له ابز حشه مردده لنا حبيرنا نخنسرح زخل بزحات سممعناتات اللونا أبزل على بركيز وصحلو كناتاتنا زلنا نسرعات زي حبيرنا نخنمكتن نخنك على سن مالتي سلازي دميرنا انت لنا زي حز لنا يو كناتات بسلامة ومن قد حتوتاتنا نمملاس زخل اللو كناتات عصونا خونا زخدلو بناتنا دليت انت يكونس تجديدنا هلونا نخنا الرقاقز وحسنا نخركب لعلاويناتنا نخنخبر كاف شجر المكرم نخنوص كاف سرعات زي زصحلنا زلو جينوسايد او زخونه قفعن بدلن كنغالاغل قريصنا نمكتلو غزي زاخل مخانون ابزي حبيرنا خلقالس زلنا مخانون نمغلاصي مالتي حاولت سمعتات زعرده وجله او وش تخلت عمت بزحش من قد كايدو كم زخل مرأيز جمرنالو منأسينا باشحات يكون بعسرتها هاشحات حزون ناتفناقله على راموتن سدتن زخون اللخنتات نرألنا نزون دمسنا سمعنا دو كبل كنقالس قالسنا خنحيل مش كلهم نزل قالس زلقو فوقنات زلنا متحوار خنطناخر كنفعل لنا حدا علي يكون نجر نايز سلف علامه ناي بريتوريا سمعنا تستعمل من قد كفصم مغباري أنا ناي جزاوم حدار أم حداري نيرت راح يكون سبريتوريا واستفرموا له مس جنرال سير قانون سلز نورنا عفت أسماء زملكت نوح جزء مس فدرال من قصنا نتلازمنا مسينا هنا قنبط خلتشين عسرت حمشتن كله زجبر بلان وطينا كلنا تقبلنا يوم بيت صحفة حوحات أو حاولت زعرده ناي سرح فصامي كفال سلازي تقبلوا نات نتفناقل تلا سلازي يتقم نات مبزحتي ناي منقست اكل سلازي تقبلوا
تناحي واحد مريحنا يزب الكاب سلطان وزا كنبر سلا زي خل قال يوم سرق استوافر دما نايتفنا قلت قد يتتملسوا حق من قسطه ومن قد مسرت ناي تግራይ ቦታታት ተተመሊሶም ናይ ስርቅ አጀንዳው ዝዕጽሉ ናይ ገበን ኢንተርፕራይዝ ደው ዝለሉ ኹነታት ምህላው ስለዝኣመነ ጥራሕ ዝዓንቀፈሉ ግንቦት 2015 በተመሳሳሊ 2016 በተመሳሳሊ 2017 ክንገብረው ዝሓሰብናሉ ሙሉ በሙሉ ስልጣን ክንቆጻጸርና በዝብል ናይ ድሕረት ምንቅስቃስ تنور يزلنا شكرنا تقعد زخون هنا هذا بريتوريا يفسر مالت أبز غرباء تخلطوا وتخب تسمعوا تخونيهم بريزيدنت باسانجو مقالة هيدا منيرهم صغيرة وحساو قدم حزون فيدرال منقستي مساعمتها في الفيدرال منقستي ناقصوا لمرحتهم زبالن زي بحال ناول كوسان عقل جزير سلازغون حس فيدرال منقست بوقاس يعقل الناوز ولو ساعتين بس فيدرال منقست قد يتعوض أغلى لو نزل تراقب مجري ولا وباسانجو زغور المغنيات فيدرال منقستي بريتوريا أم فتسام كنت سواس ولا نازل بوزيشن سلاز حزي ما يقول لنا بوزيشن زي من انتهى غيره من انتهى كسرحنا تقول يسرحن انتهى كي تسرح استرفنا قالوا التفنا خنصرحه يزمنا نمبربته خملس نور من محدار كتكل نمقوار زخور بسرحتي تسواتنا نسرح زبلي بوغن عم قال كل النجار حكمة كان حق وصعب استجور أكايدا منقست منزع له خذوا الحيلي بريتوريا ثوريسوس اللي زلوا خم بحدش ريني وقوشيت كنقبرينا زبل أشكع اللي جميلوا هذا مسنا مناي دقة حيلتات العلو كله مبزحتي أمو بتقراي أو اشتغل دعمت استفتصم جبنات مستفتصم أنا شعب حيلي خوينو كوابتات كترامس أو زواج أرنا أفريقيا أو السودان ترى زي كون سو خالود كوابتاتون كزر زكاة أصل الحيلي بريتوريا بعرف أفريقيا نهارلون كم بحدش كدارادر نزين يقوار زخل لما دقنا بمشتان أو السودان سنافقون خالود كوابتاتون ناتوصلوا حدش عقني حدش وتر المفتاح زكاة أصل الخلطات له حزون سقط نقبر بفيدراليهم بخالود وجنات بريتوريا تاي فصمنا تاي فصمنا نزبل تصواصينا قلطفنا تغباراو نغورو لخنታት ክፍጠር ጻውዒት ክነቅርብ ከለልና ተፈናቅል ክምለስ ከለሎ ሕገ መንግስቲ ዘረጋገጾ ናይ ትግራይ ቦታታት ብዙሕ ግዜ ደጋገሚ ቦታና ያረክበና ዝባሃል ዘረባ ቦታ ናይ ተፈናቅልቲ ናይ ህወሓት ዝባሃል ቦታ የለን ናይ ትግራይ ቦታ በጀት ምዕራብ ትግራይ ሕዙን ትግራይ ዝምደብ ክሳብ ቀረባ ግዜ በጀት ተጦ ዝወለሉ ምክንያት ምርዳይ ካለ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ክላሪቲ ክህልወና ዝግባእ ፌደራል መንግስቲ ናይ መምሃራን በጀት ናይ ጥዕና ባጀት ኣይኸፍልን ኣይምድብን ናይ በጀት ድጎማ ይዝን ትግራይ ግን እቲ ሕማቕ ነገር